السلام عليكم الأحباب، معاكم رمزي آير كما العادة. اليوم جيت نهضر على واحد ال chanteuse اللي صراحة حيرتني، ما عرفتها تغني راي، ما عرفتها تغني شرقي، ما عرفتها ترقص خليجي، ما عرفتها تغني مغربي. تبعوا معايا. نجو نتفرجوا غير معاه. شحال la télé نتفرجوا غير معاه. اسمع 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 بس اسمع مني يلي مجنني، بس اسمع مني يلي مجنني. واش بلعوها؟ واش بيك؟ نوض نوض ما تخممش، كاينه وحده ترقص لنا الخليجي، كاينه الشابة صباح ترقص خليجي. نوض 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 بصح. Et bien sûr j'espère عرفتوها اللي هي الشابة صباح. المرة اللي فاتت درت لك clash على جال الدمية، mais هاد المرة غادي ندير لك clash على جال هاد الكليب اللي حيرني vraiment، حاجة extra دبابة الحلو في ordinaire. تبعوا معايا. الو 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 ماذا الو يشوف يدي ممكن ودك ريحني قاتل ويلي ويلي انا قاتل. يا اخي الف مرة درنا لكم remarque على المنوض بالماكياج، دارها الشاب نادر في الكليب تاعو وقلنا معليش، mais عاودتها الشابة صباح. ايوا دوكا نروحو للخاتم الحباب. الخاتم كنت راكده بيها après كي ناضت بلا بيها وراحت direct لل table de coiffeuse باه تعاود تلبسها. ايه واللي زاد كمل عليا كاع داك الاسم اللي مسمياتو له في التليفون، يا ربي فكرتيني في مسلسل اسطنبول. والحاجة اللي grave حيرتني هذيك الشطحه اللي vraiment ما فهمتهاش، تا وحده مهبوله ولا وحده بعقلها ما فهمتش. وفي la fin تاع la vidéo الحباب نقول لكم ما تسبوهاش، ادعوا لها بالهداية، هذا ما كان، parce que كي تسبوها راكم غير تربحوا في الذنوب على جالها. ما تنساوش اذا عجبك la vidéo partagez، اذا ما عجبكش partagez، ديروا لنا j'aime في la page Facebook، abonnez la chaîne YouTube. كيما بدات la vidéo نكملوها، نقول لكم يعيطوا لي السبيطار. سلام. رمزي كيما العادة اليوم باش نهضر على واحد ال chanteuse اللي يا اخي 100 مرة قلنا لكم على هاد. ونروحوا للخاتم الحباب bien sûr ناط. وفي la fin تاع la vidéo الحباب نقول لكم ما تسبوها ما تعايروها، سبوها انا معايا يوقيو. كيما بدات la vidéo نكملوها، انا نقول لكم سلام، يعيطوا لي سبيطار. لا.